السلام عليكم. مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم زين العابدين او قناة يمك. الفيديو واضح من العنوان، ما اطول عليكم، ما تحبون المقدمات ادري بيكم. بسم الله، نخش بالفيديو. شوف اخوك وغيرته يوم اشوفهم بلا، يا اميرة النساء يوم اشوف. يابا ترى هاي نارو، ما ادري شو اسمها، هي اسمها نار بعد، ما ادري شو اسمها شنو. اي هاي نارو يابا، ترى قنعوها، القصيدة مو عليها، والله العظيم القصيدة مو عليها. هسه جاية من بعيد تتمشى وما ادري شو تسوي حركات، وعلى اساس لابسه هذا اسود رحمه. انتي مو اميرة النساء، مو انتي المقصودة. واضح، لو اعيد بعد مرة ثانية ترى حنجرتي ما اقدر احكي. خلينا نشوف الحثاله الثانية، اقصد الفيديو الثاني. عم ابو الاسال المفول. هلا هلا بيا روحي، شرفتيني اليوم. هذول قلبك. فدوى قلبك. قلبك، قال هذول الناس. اي. كاتلهم الوسخ والخيش ما يسمعون. ربنا ان هو ياخدني عشان اموت موتة ربنا وارتاح. يلا اخذ هاي المرحومة رحمه الله عليها، يعني مرحومه خطيه الله يرحمها، طلعت من القبر صورت الفيديو ورجعت مرة ثانية، الله يرحمها. خلي احكي على كيفي شوي، احكي على كيفي، لا استعجل، ما حد يركض وراي. وسخ مبيني من اهل الوسخ، يعني فس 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 واحد يمكن فس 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 فس، هو هذا يمكن هو اهل الوسخ بعد، ما ادري، معقولة صدق ما يسبح؟ لو اشاعات، المفروض فس فس، المفروض هسه انت تطلع تسوي تبريرات، اتهموك بالوسخ، المفروض نطلع وتقول يابا ترى انا اسبح، او صديق انت اهل الوسخ، والله ما ادري. عندنا كلام راما وعباس، هسه والله كلامك. تطور العراق، فرحوا يا شعب. تعليق على هذا الموضوع، يعني ما اعرف، يعني انت عزيزي المشاهد انت تكتب شنو ردك على هذا الموضوع، تشوفه عادي مو عادي على حسب وجهة نظرك، يعني كل واحد ووجهة نظره. شنو يعني وجهة نظر؟ اريد احكي على جواسم ابو الغير شرب العرب. ماكو شيء بالفيديو، مجرد شباب قاعدين حلوين قاعدين يصورون فيديو، شباب مرتبين يصورون، وكل واحد حاط روحه فلتر، بس اكو واحد ما عندهم خطيه يريد الفلتر يوصل له ما يقدر. التلفون واضح لابو الازرق، ابو الازرق شوية طيب مجال، انت ماخذ المساحة كلها. بس انا ايش عليه والله ما ادري، بس اريد احكي. شباب استغفر الله، احكي عدل رحمه ربه. ومع السلامة شباب، لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وانتهى الفيديو. Good job.